حسوس. قد اليوم في شهر؟ اليوم 5 في الشهر. راجلك في باله؟ توتة وحشتك بابا. هكا تخليني ما تطولش عليا. صغار نهار كل وانا نقل فيهم من مكتب لمكتب، هكا هاو ما عادش عندي جهد. مش كنقطعوا وحدي انا خفيفة ما فماش شكون ورايا. هكا عندهم بوه. يا اخي يعرف ولادك؟ هاي يعرف ولادي، علي فما مشكلة؟ شبيك شفما صار؟ جمال خرج. نورة والله عندك راجل ما تستحق لحد شيء، راك معينة. جمال.